بونجور بونجور، صباح الخير البنات، صباح النور والسرور، صباح الربح، صباح الخير، صباح العسل، صباحكم كيف ما تمنيتوا ان شاء الله، صباح الاناقه، صباح الموضه، صباح الفاشن، صباح لي توربون. هاد النهار جيت باش نشارك معكم واحد لاستيوس اللي كيعجبني بزاف في لي توربون. اول حاجه باغا نشير ليها ان لي توربون ما كنقولش انه للمحجبات، هو مجرد بالنسبه للبنات اللي كيبغيو يديروا لي توربون. ولو فات اللي كتبقى دير باغ اكزومبل واحد لي شارب على راسها وكتبقى تلوي فيه كتجيها صعيبه، اللي كتاخذ بزاف الوقت، بارفوا 5 مينوت، بارفوا 10 مينوت، بارفوا كتصدق، بارفوا ما كتصدقش. كاينين بزاف البنات بحالي مثلا ما كنعرفش ندير ان توربون بالزيف. J'arrive pas. J'ai essayé pas mal de fois, mais j'arrive pas. Donc c'est pour ça que j'ai opté pour les turbans qui sont prêts à enfiler. Des turbans prêts à porter كيكون واجد موجود، كتجي كتحطيه على راسك ديريكتومون. نشارك معكم في لا ديسكريبسيون لو سيت et vous allez voir en même temps que كاينين بزاف كيبيعوهم. Après la matière n'est pas toujours la même. اللي بغيت نوصل لكم البنات بان لو توربون سي كوم سورت دو بوني مي il est léger وكاينين plusieurs styles plusieurs modèles. La première des choses à faire ملي تبغي ديري ان توربون خص يكون عندك لو فوليوم في شعرك، سوا تبارك الله لا شيفولور يعني عندك شعرك قوي، سوا تو مي جوست تربطيه الفوق دير ان كو دو شوفال وتجمع راسك تجمعيه هنايا pour donner واحد l'effet اللي هو فوليوم وكيبان زوين. لو توربون كيبان بانه محمل. سينو كاين لي شوشو فولوميناتور غنوريه لكم بحال هذا باغ اكزومبل. vous les trouvez partout même dans les marchés، تلقاه ب 1 euro ولا 1 euro 50 في علي اكسبريس. كاين دوطخ بوني اللي كيعطيو دو فوليوم، غنوريكم لا فوتو ديالو vous allez la voir juste à côté. ها هي غتبان لكم دابا. Donc en plus avec plusieurs couleurs كتربطيه نورمال بواحد الحزيم هنايا، وهنا كيكون لو فوليوم عاد كديري لو توربون ديالك اللي بغيتي. لو توربون pour moi je préfère que ça soit simple à enfiler, juste à porter. نديرو في même pas 2 minutes où ça fait je suis prête. Ce que je veux partager avec vous c'est plusieurs styles de turban. Par exemple غنوريكم هذا le même que je porte. انا كيعجبني بزاف. بون سوا كديريه هنايا القدام سوا سور لو كوتي. توت فاصون كل وحده فينا كتبقى عندها ديك اللمسه ديالها، كتعرف كيفاش تلبسو وتعرف امتى ديرو. سورتو كو بارفوا كاينين كنتلاقاو حنا البنات مع بعضياتنا، كيجيو العيال سوا كتكون عراضه بيناتنا، كنبغيو نديرو شي حاجه اللي هي فاسيل رابيد اي او ميم طون شيك. ما كاينش محسن من هذا الا كنا اونتر في. بالنسبه للناس اللي كيخرجوا حتى الا كنتي باغ اكزومبل انتي محجبه كدير الزيف يفو با اوبليي باش كتدرق العنق ديالك، سوا كديري دوك لي فوكول كي سون اللي كيطلعوا حتى لهنايا، سوا كديري واحد لي شارب اللي كدرق ليك الرقبه ديالك. فو با اوبليي اوسي كو كاينين واحد البنات اللي هما محجبات اي مالوغوزمون عندنا هنا في اوروبا البنات المحجبات يتروف سارتان يرونكونتر سارتان ديفيكولتي في الخدمه. دونك سكيل فون سي كو كنمشي بلي شارب بالحجاب ديالها نورمال من دارها حتى الخدمه. ملي كتوصل للخدمه كدير ان توربون. جو كوني با مال دو في لي ال شوازيس دو ميتر لو توربون كو دلونفي وتبقى شعرها بحال ما هكذاك. كاينين دي انفيرميير، كاينين دي ميدسان، كاينين دي ميتريس، يونا با مال. دونك parfois on est obligé de le faire. C'est vrai que je sais que c'est pas du hijab à 100%. Mais الا كنتي خدامه كوم ميدسان ولا كوم انفيرميير اي تا با لو شوا شنو غديري؟ اي عندك عائله كتهزيها وعندك با مال دو شوز. دونك لو توربون ça reste une solution pour certains. Sans oublier que كاينين دوطخ اللي ما كيديروش الحجاب ils le trouvent comme un accessoire كيجمل ليهم الطله ديالهم، كيردهم بلو بيل. كاين البنات اللي كيديروه بشعرهم اللي هو مطلوق وكيجيهم زوين. Je vais vous montrer quelques photos tout à l'heure du mannequin de ma marque. C'est Sacha Beauty. Il ne faut pas oublier de la suivre sur sa chaîne. Je vais vous marquer le nom de sa chaîne pour la suivre aussi. Donc, نبدا لكم بهذا الموديل اللي انا دايره. Vous allez voir la vidéo en même temps juste à côté. هو elle est simple à enfiler. Ce qui est bien c'est que هنايا كيتحل. اوكي
Donc après tu peux faire le nœud اللي بغيتي à ta guise. C'est très facile. Soit كديري واحد اللي كيعجبك وكتخليه, soit à chaque fois tu changes de nœud. Voilà les filles. هذا عندي أنا personnellement en plusieurs couleurs. Sauf par exemple où la matière elle est très bonne. أنا j'insiste sur la qualité, sur la matière. الخامة اللي كتاخدو خصها تكون خامة اللي ما كطيحش لكم شعركم. ماشي كنجي نبان زوينة من برا يتو ومن الداخل شعري شوية يبدا يطيح ليا. نو. ناخذ واحد لا كاليتي même si j'investis un petit peu, mais qualité اللي كتبقى عندي. كاين الكراب كاينين يونا pas mal qui sont avec du coton. Donc هذا عندي هاد la couleur. كاين le rouge, كاين هذا حتى هو le rose. Donc vous allez trouver pas mal de couleurs. Et le noir bien sûr اللي ما كنقدروش نتخلاو عليه اللي كيجي مع كلشي. Donc la vidéo كتوريكم comment on le met. La deuxième des choses عندي un deuxième modèle اللي بغيت نوريه لكم اللي هو هذا. هذا il est en deux pièces. هذا ما نحتاجوش نديرو شي حاجه تحت من لو توربون ديالنا باسكو فيه ديجا هاد لو سو توربون كي دون دو فوليوم بحال الشبيكه شويه كتعطينا لو فوليوم ديال الشعر ديالنا. هذا سي دو بيس دونك كيدار هذا ومعاه هاد لو تور دو كو. Donc il est vraiment stylé. Ou après chacune peut le mettre comme elle veut, comme هي بغات. وعندي le même modèle. Donc في le même style. انا je préfère هادو surtout ملي كنكون خارجه مع صحاباتي, ملي كنكون عندي par exemple des invités في الدار, je préfère les turbans parce que ils sont très très faciles à mettre يعني بدون نقاش. كاين عندي هاد لو توربون هذا اللي بغيت نوريه لكم, توربون نات ضفيره. هاد الضفيره كتجي في الجنب. La matière, ما نساوش نهضروا في la matière. Très beau en plus, très stylé et simple. أنا ce que je préfère في les turbans, j'aime les turbans qui sont simples, qu'on peut mettre tout le temps et qu'on peut mettre avec n'importe quel vêtement عندنا في الدار. يعني ماشي كناخذ هاد لو توربون حكا خصني نديرو غير مع هاد اللبسه. نو, كناخذ دي توربون اللي كيمشيو لي مع بزاف د اللبسات. كاين هذا ضفيره حتى هو لا ميم شوز, خديتو من لو ميم سيت, vous allez le trouver juste en bas. عندي هاد لو موديل حتى هو. Regarde comment il est beau. Il est bien stylé. أنا كنوريكم دابا هكذا و vous allez voir la vidéo comment on le met وكيفاش كيجينا في اللبسه. Donc on essaye toujours d'avoir plusieurs couleurs, plusieurs modèles comme ça كنبانو شويه الاناقه, شويه حلوات, نتهلاو في روسنا البنات كيف ما قلت لكم في لا بريسيدونت فيديو, نتهلاو في روسنا. دونك ميم في الدار تقدر ديري ان توربون تجلسي بيه الا عندك الناس كتباني هما وشان كيف ما كنقولوا عندنا. كاين هاد لو توربون بيرلي, بابيون بيرلي. دونك هذا اللي زوين فيه, هذا بقى عندي مالوغوزمون غير هاد لا كولور اللي لقيت. اللي هو زوين فيه سي كو كيتقدر يدار سامبل وكتقدري كتدخلي له هادي وكيبدا كيبان بلو بابيون اللي فيه. دونك كيف ما قلت لكم في الاول ديال لا فيديو, سكي بيان في لي توربون سي كو كل وحده فينا كتضيف ديك اللمسه ديالها. شفتي اللي بيان ستيلي سامبل. تقدري تلبسيه بور طو لي جور وتقدري تلبسيه حتى الا كان شعر هذا في الليل ولا حاجه, كيجي شيك ou simple en même temps, حاجه اللي qui passe pas inaperçu. نزيدكم هذا لو موديل حتى هو سي اوتر شوز ما كنلقاوش بزاف. شوف كيفاش داير. دونك في الجنيب ديالو كيكونوا خارجين له بحال هكذا. كاين اللي ما كتبغيهمش يبقاو هادو اللي خارجين, كطويهم كترديهم في هذه اللي كتكون لداخل. انا كيعجبني يبقاو باش كيبقاو ستيل. كاين اللي كتشدهم باغ اكزومبل بواحد الفنيته, الا ما بغاتهمش يبقاو خارجين لا بحال هكذا كتشدهم فنيته. بيرسونيلمون انا كيف ما في لا فيديو كنلبسو كنخليه سامبل. لا سامبليسيتي, لا رابيديتي, كنقول لكم ميم با 1 مينوت هانتي موجوده. بغيتي تكوني شويه فاشن,
شويه اوريجينال. كان الجو مواتي، كانت الشميشه وقت الربيع ولا الصيف، يعني خارجه خريجه زوينه مع وليداتك كاجول. هاد لو توربون فوالا حتى هو لا ميم شوز، بالعقده ديالو كتقدري تحليه وعاوتاني كديريه. انا كيف ما كنعقدو المره الاولى كنخليه باسكو سوي با فان هذاك ديال حل سد حل سد. جو شيرش لا سامبليسيتي اللي كتبقى ليا بور توجور. فوالا فريمون اوريجينال هذا، ما كنلقاوش بزاف افيك دي موتيف. لو ديرني اللي غنوريكم دابا هو هاد لو توربون غري simple تا هو juste à enfiler, juste à enfiler. Donc peut-être une autre vidéo غنوريكم هذوك لي توربون اللي كيكونوا بلي بوند. دونك مي دابا غنوريكم اللي هما تري سامبل، اون بياس كديريها فوق راسك كتخدمي عليها مزيان وصافي. شفتوا؟ شوف لي موتيف كومون يسون فريمون تري اوريجينال. فوالا فوالو هاد الساعه وريتكم هاد لي ديفيرون موديل لي توربون اللي عندي انا كيعجبوني بزاف. دونك دو طون ا اوتر جو مو بيرمي دو ميتر دي توربون، سا ديبون دي سيركونستانس اللي كيكونوا، سا ديبون فين كنكون، شكون معايا شكون ما معايا. دونك سي بور سا بزاف البنات كنشوفهم كيتردوا كيبغيو يديروا الزيف وكيتردوا كيقول لك انا ما كنعرفش واش جو في اوزي جو في با اوزي جو في اريفا لو فير او با. دونك تقدري ميم تبداي بحاجه اللي هي بسيطه، باغ اكزومبل ان توربون وبشويه بشويه سا فا فينير. دونك سيل فو بلي البنات، سيل فو بلي البنات خليونا من هذوك اللي لي لونغ دو فيبر بلاش منهم. دونك البنات اللي كيقولوا نو ما كيدارش ولا نو، كل وحده كدير ما بغات، كل وحده كيكون عندها لو ستيل ديالها بلا ما نبقاو نحاربوا بعضياتنا. دونك كاينين البنات اللي كيعجبهم لي توربون، كاينين دوطخ اللي ما كيعجبهمش لي توربون، كل وحده اي ليبر دو سي شوا. دونك هاد لي توربون كاملين غنوريهم لكم او فور ا ميزور مع لي فيديو اللي ورينا دابا، و او ميم طون ا لا فان نوريكم دي فوتو مع المانكان ديال لا مارك ديالنا. فوالا لي في، نتمنى تكون عجبتكم لا فيديو. نتمنى تخليو لي كومونتير ديالكم وتشاركوا معايا الاراء ديالكم، افيك بليزير غنجاوبكم ونعطيكم الراي ديالي. كنبقاو كنشاركوا مع بعضياتنا كيف ما قلت لكم في لا بروميير دي فيديو، انا وحده منكم. دونك كل وحده كنحاولوا نشاركوا مع بعضياتنا لي زاستيوس اللي كنلقاو. كنتمنى تفعلوا الجرس وديروا ابوني لاشين ديالي، ومع السلامه، ونتمنى نشوفكم دائما بخير وعلى خير.